السلام عليكم أصدقائي التلاميذ، مرحبا بكم في درس اليوم من مقرر باركور للسنة الأولى إعدادي. درس اليوم برودكسيون إكريت. غادي نتعرفوا اليوم على العناصر ولا لو كانفا ولا لا ستركتور دان كونت، يعني الهيكل ولا البنية اللي كتشكل لنا لو كونت ديالنا. دونك هاد لو كانفا كيتشكل من بزاف ديال العناصر، من بينها لو بيرسوناج برينسيبال. كما كتلاحظوا هنا كل عنصر دايرين واحد لا ليست اللي غادي نختاروا واحد في هاد العناصر هادو. ان شوفاليي هو فارس، ان برانس ايتترا. دونك غادي نختاروا واحد في هاد العناصر هادو. لو ليو المكان، اون ميزون فاميليال. كما كتلاحظوا هنا كنديروا اون ان سي ان ارتيكل انديفيني غير معرف، يعني كنخليو واحد الغموض في هاد الحكايه ديالنا. هادي هي الميزه ديال لو كونت. دونك ان شاتو واحد القصر اللي هو مجهول inconnu. هنا l'événement inattendu qui va causer le départ du personnage اللي غادي يخلي لو بيرسوناج و الشخصية تغادر المنزل ديالها، سوا المارياج سوا ان اوبجي بريسيو، واحد الشيء اللي هو ثمين، ان انيمال ماجيك، لا ساجيس الحكمة، البحث عن لو تريزور، ولا ان غوميد. ان غوميد هنا هو لو ميديكامون. في قديم الزمان كيمشيو الناس للغابة باش يقلبوا على لي بلونط اللي هما نادرة، النباتات اللي هي نادرة اللي كتخرجوا منها الدواء اللي هو ان غوميد. لينمي اللي هو العدو، هنا عطاو امثله ديال النوغ، الانثى ديالو لا فيميل سي اون غريس، الغوله الغول، ان دراغون اللي هو تنين، ان سيربون ايتترا. l'ami une personne ou un animal. on peut utiliser un objet aussi comme ami ولا حيوان ولا شخص. هنا ان برانس امير، ان شوفاليي ان شوفال فرس، ان شيان اون في. دونك هنا اون في سي اون كرياسيون اللي هي ماجيك، واحد المخلوق اللي هو سحري، داكوغ سور ناتوريل. لي زاكسيون اكومبلي بار لو بيرسوناج برينسيبال، يعني هاد الاحداث اللي قامت بها الشخصيه الرئيسيه. فيغ دي طاش ديفيسيل، واش دار واحد العمليات ولا واحد العمل اللي هو شاق. نوتراليزي لي موفي سور، يعني ما خلاش بعض الحيتيات ولا بعض الاحداث توقع اللي هي سيئه. كومباتر دي زانيمو، واجه ولا قاتل بعض الحيوانات الشرسه. لا سوليسيون و لا فان دو كونت، يعني كتشكل لنا الحل. سيليبغي ان مارياج، دونك كينتهي بالاحتفال بالزواج. غارونتير اون غيريزون، كيتعافى المريض. دونك لا مورال و لا ساجيس، كتبقى لنا هنا العبره من هاد لو كونت، سوا لا توليرونس، لو ريسبي الاحترام، لا سوليداريتي ولا تضامن. انطلاقا من العناصر اللي شفنا يمكننا نكملوا هذا الجدول ديالنا اللي كيتسمى لو كانفا دو كونت، ولا الهيكل اللي غادي يكون، ولا البنيه اللي غادي تكون لنا، اللي غادي نتبعوها من بعد باش نكتبوا الاجزاء ديال لو كونت ديالنا ولا ديال الحكايه ديالنا. هنا العناصر اللي كتكون هاد لو كونت، هاد الحكايه اللي هي لو بيرسوناج برينسيبال، وهنا الاقتراحات اللي غادي نعطي باش نكتب لو كونت ديالي من بعد عبر مراحل. هنا لو بيرسوناج برينسيبال، الشخصيه الرئيسيه، ان جون غارسون، الطفل اللي هو صغير. لو ليو دو ليستوار au sommet d'une montagne. دونك يقدر يكون بزاف ديال الامكنه، مثلا une vieille maison, dans une forêt, dans un village. L'événement inattendu qui va causer le départ du personnage، واحد الحدث غير متوقع بروسك، يعني مفاجئ، اللي غادي يخلي داك لو بيرسوناج، هاد لو جون غارسون، يغادر المنزل ديالو يبحث على واحد الحاجه. سون غران بير طومبا مالاد، يعني الجد ديالو مرض. ان انمي و اون انمي، دونك هنا اختارينا اون سورسيير، الساحره، اللي غادي تعرقل له المسيره ديالو في البحث عن لا بلونط ولا لو غوميد اللي غادي يستعملو باش يدير واحد لو ميديكامون ولا لو غوميد للجد ديالو. هنا دي زاكسيون دي بيرسوناج. لونفون كيتا لا ميزون، هنا الاحداث. لونفون كيتا لا ميزون، il se dirigea vers la forêt voisine، يعني غادر المنزل ديالو واتجه نحو الغابة المجاورة. il tua la sorcière، الحدث الثاني، غادي يقتل الساحرة اللي ما خلاتوش يدوز مثلا في الغابة. un ami ou un ami، un vieil homme، دونك بوتيت غادي يرشدو هاد لامي، هاد الرجل العجوز، ولا غادي يعطيه مثلا نبتة
يعني غادي يقدم له المساعدة. une solution الحل والنهاية. لو غارسون تروفا لا بلانت غار، يعني لقى هاد النبتة النادرة. لا غيريزون دو سون غران بير، والشفاء. غادي يدير يبريباري لو غوميد، يعني غادي يستخلص واحد الدواء من خلال هاد الطبخ ديال هاد لا بلانت في المنزل ديالو، غادي يعطيها للجد ديالو. من بعد غادي يتشافى. اون مورال او اون ساجيس، واحد الحكمة او واحد العبرة. كي شيرش تروف، يعني هذا ما رباش الايدي ديالو، ولكن مشى واجه صعوبات ومشى كيقلب، دونك الى تروفي لا بلونط. هنا كتعبر وسي على لو كوراج، انه رغم صغر السن ديال هذا الولد دونك تمكن من انه يلقى لا بلونط، يعني هنا كتعبر على لو كوراج.